اضطراب مزعج للشخص ذاته وللأشخاص المحيطين فيه. الشخير حالة صنفت بالمرضية، ولكن يمكن السيطرة عليها بمجموعة من الطرق والوسائل. وأهم الطرق والوسائل يمكن العلاج الجراحي ببعض الأحيان، أو ممكن يكون في علاجات أخرى. شو هي أسباب ومضاعفات الشخير؟ وشو هي آلية العلاج؟ رح نتعرف عليها كلها من الدكتور نبوغ العوا، اختصاصي بأمراض الأذن والأنف والحنجرة. صباح الخير يا دكتور. صباح الخير أستاذ نور. أهلا يسعد صباحك دكتور، وأهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا أهلين. دكتور، قبل ما نبدأ فقرتنا نحن وياك رح نروح نشوف انترو طبي تعريفي ونرجع نبدأ فقرتنا. تفضل. بيّنت أحدث الدراسات الطبية أنه 30% من الأشخاص البالغين بيعانوا من الشخير و50% من مجمل سكان العالم. أكدت دراسة بريطانية أجراها باحثون بالمستشفى الوطني الملكي لأمراض الأنف والأذن أن النساء اللي بتتراوح أعمارهم بين 25 و36 بيعانوا من صوت شخير عالي أكثر من الرجال، لكن حدة الشخير لدى الرجال بتكون أكبر مقارنة مع النساء بالفئة العمرية ما بين 55 ل 64 عام، وبتصل نسبة الرجال يلي بيعانوا من الشخير الشديد لل 45% مقابل 35% بصفوف النساء من هي الفئة. بعمر ال 75 عام بيتراجع بصفوف الجنسين بدرجة كبيرة، وبيحذر الأطباء من أن الشخير بصوت مرتفع ممكن يكون مؤشر مبكر لظهور مشاكل الخرف أو ضعف الذاكرة. وتفاصيل أكثر رح نعرفها مع ضيفنا بالاستوديو. يعني من بعد هالإحصائيات اللي سمعناها حول العالم، 50% من سكان العالم بفترة معينة من حياتهم تعرضوا لشخير. شو السبب انه هاي النسبة جدا مرتفعة، وشو هي أسباب الشخير؟ هلا أسباب الشخير إنك أنت عم تتنفس من تمك. المفروض التنفس الطبيعي عن طريق الأنف فقط. التم الوظيفة الثانية هي الحكي والأكل. وقت تفتح تمك عشان تتنفس، فالهواء الشهيق أو غالبا الزفير بيعمل هاللحن الصوتي اللي عم بيسموه نحن الشخير. اما وقت بيطلع عن طريق الانف فما بيعطي ابدا شخير. شو بيصير؟ انه الهواء الداخل او الخارج غالبا الزفير بيصطدم باللهات الموجوده بمنتصف البلعوم، وهاللهات هي بتكون رخوه فبتهتز مثل بردايه عم يحركها الهواء فبيعطي الشخير. طبعا اذا كان متعشى عشاء ثقيل، اذا نايم مثلا نومه ما مرتاح، رقبته مثلا مايله الى احد الجهات مطعوجه مثل ما بيقولوا باللغه، او تعبان كثير باليوم، او تعبان كثير الى اخره، فهي او سمين كمان البدانه، فهذه الامور كلياتها بتزيد لحن الشخير. يعني تكون سيمفونيه تترقى سيمفونيه اولى ثانيه سابعه لحتى تصل لاخر درجات. فوقتها بده شريكه بده يترك الغرفه، يا اما بده ما شو بده يعمل، بده يلاقي حل تماما. فهو مرض شائع بكل الاعمار. ما فينا يعني نحدد عمر ابدا كبير. حتى الطفل بعمر اقل من سنه بيجوا الاهل لعنا وصنف دكتور مرض وليس حاله. لا هو عباره عن مرض لانه في له سبب. يعني ما هو انه والله عباره عن حاله عرضيه او حاله والله متعلقه بعادات او شيء، لا، عباره عن مرض له مسبباته. طيب دكتور، هل هي تعتبر اضطراب عصبي ام تنفسي؟ هذا الشيء فينا نعتبره؟ لا، هو قطعا اضطراب تنفسي وليس عصبي. يعني هلا وقت واحد بيعصب، ممكن وقت بيعصب بيتنفس بجهد اكثر، بيكون متوتر او شيء، بياخذ بده اكسجين اكثر لحتى انه بحاله عصبيه عضلاته او تعب او شيء، منرفز بيعض على حاله، الادرينالين بيرتفع ممكن، بس هذا مؤقت. اما عاده هي اضطراب تنفسي عم يتنفس من تمه. يعني لازم ما يتنفس من تمه، بس يفتح تمه خلص علقنا بما يسمى الشخير. تمام. طب دكتور، التشخيص بيكون هون بهالحاله شوي صعب، ما بعرف الا اذا كانت القصه السريريه تروى بشكل صادق وموضوعي. فلانه لما عم يجي المريض لعند حضرتكم ما عم يكون نايم ليشخر، بده مرافق يشرح حاله الشخير. هو الغالبيه المرافق اللي بيشتكي عليه. طيب كيف بيتم التشخيص؟ هلا التشخيص انت بدك تفحص الانسان، لازم ما يكون في عائق ضمن الانف. اهم شيء انه الانف يكون مفتوح تماما، عم يدخل منه الهواء شهيقا وزفيرا بشكل كامل. اي شيء بالانف عباره عن رشح، خلينا ناخذ الامور البسيطه، التهاب انف تحسسي،
ضخامه القرينات او الزوايد الانفيه اللي بسموهم الناس. انحراف الوتره هو سبب اساسي ومهم لانه بيسكر جزء كبير من الانف بيضطرف تحت تمه. اذا في عند الاطفال يسمى الناميات، عباره عن زوايد انفيه تشبه اللوزات موجوده باخر الانف، هي بتسكر له جزء من الفتحه الخلفيه للانف، بيضطر هالطفل يفتح تمه. هلا هي الناميات عند الطفل بعمر البلوغ بتروح بتدوب على 12 13 سنه، بس بده يضل يشخر 12 13 سنه وبتاثر على الاذن الوسطى. ليش؟ لانه هي موجوده قريب لنافير اوستاج. تمام. نافير اوستاج بينسد، ما عاد دخل هواء الاذن الوسطى، بتشكل بسموها العوام كيس مي، يعني بصير انسباب مصلي جوات الاذن الوسطى عواض الهواء، فبندخل بدوامه ثانيه بصفى في خطوره على السمع. فالامور بتتطور للأسوأ عند الاطفال. عند الكبار نقص التنفس الصعب الجهدي بيسبب له نقص اكسجين، بيأثر على دماغه وعلى قلبه. كثير ناس بيكون نومه متعتر، فبعد فتره بصير عنده اضطرابات نظم قلبيه، بيروح عند طبيب قلبيه بيقول له عندك نقص اكسجين، راجع طبيب اذا انف حنجره لحتى يحل لك مشكله التنفس. طيب دكتور، ذكرت احد الاسباب انه ممكن الواحد تعبان خلال النهار او متناول الوجبه الدسمه اللي ممكن تخليه خلال الليل يشعر بالشخير. طيب امتى نحن لازم ناخذ بعين الاعتبار انه الشخير صار مرض، صار حاله تستدعي زياره الطبيب؟ بنعتبره مرض اذا متكرر على طول، يعني مو انه مثلا انا عابر كنت تعبان اليوم مالي نايم منيح، هذا يوم يومين مشخر وبعدين خلص انتهت. او مثلا متغدي عشاء معزوم، عشاء مرتب، عازمني ورد عشاء مرتب مثلا، فضغط على معدتي، اكلت زياده، فهذا ضغط على الحجاب الحاجز، بيساوي عندي نوع من الشخير. هذا الشيء عابر. اما اللي كل يوم كل يوم كل يوم وزوجته راح حاله مزمنه تهرب منه، فالامور ممكن توصل لمرحله كثير تتفاقم الوضع معه. مشاكل يعني مع الاسف اهم مشاكل عائليه، يعني الواحد بده ينام يرتاح، اذا هو بده ينام عم يسمع السيمفونيه تبع جاره ما مشي الحال، فلازم يدور على حل وعلاجه. اهم شيء دكتور الشخص نفسه بفيق تعبان من النوم، بفيق مكسر، يعني الناس بتنام لترتاح، هو بفيق ماله شبعان نوم، تحت عيونه اسود، كانه مجهد جدا. صحيح. طب دكتور، بهيك حاله نحن فينا نتدخل دوائيا، فينا نتدخل فيزيائيا قبل ما نروح للجراحه؟ هلا دوائيا اذا كان بدايه اسئله حضرتك انه ممكن يكون رشح عابر او احتقان عابر، فوقتها بنعطي ادويه مضاد احتقان، قطرات انفيه، بخاخات للانف لمده اسبوع بيطيب الرشح العادي، بس بشرط انه انفه يكون مسلك بالاصل، يعني ما عنده لا انحراف وتره ولا مشاكل عضويه، فهذا بيفيده العلاج الدوائي. اما عدا عن ذلك غالبيه الحالات ما بتكون عباره عن اصابه مرضيه، الغالبيه بتكون اصابه عضويه، يعني في عندي انحراف وتره، ضخامه قرينات، في عندي بوليبات بالانف، في عندي تشوهات انفيه، انسداد، يعني اي امور، اورام انف، احيانا اورام السليمه او الخبيثه، كل هي بتسبب انسداد جزئي او تام بالانف، فبتسبب لي الشخير. فهي لابد من حتى معالجه فيزيائيه ما بتفيد، لابد من عمل جراحي. غالبيه العلاجات بتكون بالشخير، مع الاسف علاج جراحي. صحيح دكتور. كمان نحكي عن دراسه توصل علماء بجامعه جون هوبكنز الامريكيه عفوا، لانه الشخير قادر على التاثير بشكل سلبي على الشريك، كونه بيسبب ارتفاع بضغط الدم لدى بعض من ينامون بجوار الشريك كثير الشخير. وبيبرر العلماء سبب تاثير الشريك سلبيا بانه الشخير اللي عم يسمعه خلال النوم بيتسبب بنقص بمده النوم وجودته، مما يؤدي الى اعاقه تنظيم الجسد لهرمونات التوتر، وهذا الشيء ممكن يرفع من ضغط الدم. يعني مو بس الشخص اللي عم يشخر، اكيد اللي عم يسمع الشخير كمان نوم ما في توتر. هذا عن جد اصعب من اللي عم يشخر. بيوصلوا لمرحله بفيقون، يعني تماما، انه بيقول له انضبط نومتك. احسنت، بصير مع توقف تنفس اثناء النوم، وهذا الاخطر. يعني ما بحس على حاله، اللي مثلا زوجته نايمه جنبه بتلاقي توقف تنفسه تماما، بتهزه لحتى يغير نومته، بيرجع هلا اذا تكرر توقف التنفس ممكن يؤدي عندي سؤال يطرح نفسه من البدايه، ليش عم تقول زوجته بتفيقه؟ ليش ما هو يفيق زوجته؟ هلا نسبة إصابة الرجال أكثر؟ حكي كبير. أنا متوتي متاهة إلى أول ما لا. نسبة إصابة الرجال بالشخير أكثر، لحن الصوت عندهم أخشن. أخشن. هن عندها بعض النساء بعمر سيرتن آج، يعني بعد
بعد ما يتطور يعني يصيروا بعمر شوي كبير أوكي. ببلش عندهم شوي شخير. ليش؟ لانه بصير عندهم ترهل بعضلات الحنك، فبيفتح الفم اثناء النوم وبالتالي بيعطي لحن شخير. بس بضل لحنهم فيروزي، نعم. هداك لحنه اوبرالي. فبتلاقي ففي فرق شتان بقى بين اللحن يعني بين فيروزي وبين اوبرا، يعني في مشكله كثير كبيره. طيب دكتور، خلينا نحكي عن المضاعفات يلي ممكن تحصل بحال عدم معالجه هذا الموضوع، وفتنا بموضوع الشخير صار حاله مرضيه كثير كبيره. هلا اذا عند الطفل حكينا بسبب له التهاب اذا وسطى مصلي، اصابه سمع. عند الكبير بيساوي نقص اكسجه، وهذا مثبت انه بصير عنده نقص اكسجين، كميه الاكسجين اللي عم تصل لدماغه وعم تصل لقلبه قليله. هذا اللي حكى قبل شوي الاستاذ ورد، انه بفي تعبان منهك، تحت عيونه ملون او الى اخره، لانه الاكسجين اللي عم يصله من تنفس الفموي اقل بكثير من الاكسجين من الانف. لازم انا اتنفس من انفي في اوعيه شعريه بتاخذ الاكسجين دغري من الهواء للدم للقلب لكل الاعضاء. اما اذا بدي اتنفس من تمي بدي استنى لاخذ الاكسجين من الرئه، والرئه بتوزع عنا الهواء لعده اجزاء، فبالتالي بياخذ نسبه اقل من الاكسجين. ففي تعبان، راسه عم يجعه، ماله صحيان، دائما بتلاقيه عنده خمول، وفي تمه نشفان، بيكون تمه نشفان الى اخره. فاذا في عندنا مشكله تاثر على صحه المريض. ومثل ما تفضل ورد قبل شوي انه ممكن انه يوقف تنفسه او تفيقه زوجته او شريكه بالغرفه، فتماما بسبب توقف التنفس. هذا معروف علميا، تنازل توقف التنفس هيك اسمه. تمام. اثناء انه بتوقف تنفسه تماما تطفي الكهرباء عنده، بيرجع بيحركه ليرجع يعمل اعاده دوره كهربائيه للتنفس. تمام. فهي تكرارها ممكن تصير مده طويله وقد تؤدي الى وفاه. هلا في كثير ناس بيقول لك انه نام ما فاق، نام ما فاق، مو جلطه، نام ما فاق لانه توقف تنفسه وما في جنبه حدا بالغرفه، فما حسوا عليه، فاقوا الصبح لقوا والله مع السلامه. بس حتى كمان دكتور ممكن ينزعج هذا الشخص اللي عم يشخر اذا انت فيقت، لانه تكون قطعت له السيمفونيه اللي هو طبعا هو ينزعج احسن ما نحن ننزعج. بس احسن ما يخترق اولا، وثاني شيء احسن ما الثانيه تهج تروح على بيت اهلها مثلا. تمام. ختاما دكتور، بدنا نعطي الحل والعلاج. قلنا العلاج قد يكون جراحي بنسبه كثير كبيره غالبا هو تصليح وكيف بيكون العلاج؟ تصليح آليته السبب. قديش بده مده نقاهه، وممكن تنكس الحاله، ممكن بعد ما نعمل له عمليه جراحيه يرجع يشخر. طيب هلا العمليه هي دائما عمليه تتعلق بالانف ذاته، تصليح الوتره بالدرجه الاولى وتصغير الزوائد الانفيه او القرينات باللغه الطبيه. عاده ما بتنكس، اذا نكست بيكون سببين، اما خطا جراحي، الجراح مع احترام لكل الجراحين ما عرف يصلحها مضبوط، او المريض تعرض خلال شهرين بعد العمل الجراحي لرد مباشر على الانف، فرجع مال او رجع انكسر او الى اخره، انحرفت الوتيره. فاذا لا هالشرطين تامنوا، يد جراح ماهر وبيعرف اسس الجراحه زائد مريض مهتم بصحته، فغالبا ما بتنكس ابدا. امتى بيرجع بيشخر؟ اذا رشح رشحه قويه 4-5 ايام، مثلنا كلياتنا انه بنسد انفنا، بناخذ علاج بسيط مع قطره، بنلاقي بعد 4-5 ايام رجع سلك الانف تماما، ما عاد في اي مشكله. فالعمليه ناجحه بشرط انه تتحقق في الشرطين السابقين، وما لها حل، ما لها بديل اخر. وبنصح فيها لانه بالاخير بده يساويها، بيساويها بصحته احسن ما يساويها، ويلحق له كم سنه تماما مرتاح وينام تماما، بهنا يرتاح احسن وياخذ ما اكسجين يأجل كافي ويرتاح بالنوم مع شريكه حياته او مع اي واحد عم يشاركه الغرفه. تماما. ختاما دكتور، ما ضل غير نتشكرك ونتشكر وجودك معنا والمعلومات اللي قدمت لنا اياها لليوم. يسعد لي صباحك واهلا وسهلا فيك. شكرا دكتور نبوغ، يعطيك الف عافيه. اهلا وسهلا فيك.